How can we add, how can we subtract algebraic fractions؟ النهاردة إن شاء الله هناخد ال adding و subtracting algebraic fractions، وهنتعرض إزاي نكتب الدومين of additive inverse of algebraic fractions، وهنلاقي الدومين هيكون هو نفس الدومين. First remember، الأول هنتذكر إزاي كنا بنعمل adding و subtracting ل two fractions a over b plus or minus مستر c over d. كل اللي عليك إنك هتستخدم ال cross products. ده لو كان عندك التو denominators مختلفين. خد بالك، لو كان عندك التو denominators يا مستر زي بعض، يبقى ال denominators هيستنى زي ما هو، كل الناس عارفة الكلام ده. يبقى أنا هقول له b times d وبعدين أعمل cross products. يعني إيه؟ يعني ال a هتنضرب في ال d وال b هتنضرب في ال c. عندك plus هتكتب plus، عندك minus هتكتب minus، فيعتبر هو درس واحد. ال adding و subtracting هو نفس الكلام بتطبقه. يبقى أصبح equals يا مستر AD plus BC over BD. مثال بالأرقام هيقول لي 2 over 3 plus مستر 3 over 5. كل اللي عليك هتعمل cross products. طب ليه؟ لأن أنت عندك 3 وال 5 يا مستر دول 2 prime numbers مختلفين عن بعض، حتى مفيش common factors between them. كل اللي عليك هتستخدم ال cross products. لو كان في إمكانك إنك تجيب ال LCM يا مستر وتعمل keep the same denominator، مفيش مشكلة، هتقابلنا دلوقتي في ال algebraic fractions. يبقى 3 times 5 equals 15 وبعدين 2 times 5 equals 10 plus 3 times 3 equals 9. يبقى هيصبح عندي 10 plus 9 over 15. 10 plus 9 equals 19 over 15، والفراكشن اللي قدامك ده in the simplest form. بالنسبة للسبتراكشن 2 over 3 minus 3 over 5 برضو نفس الحكاية. الدينومينيتور عندي هيكون 3 times 5 equals 15، وهيكون عندي 10 minus 9. ليه 10 minus 9؟ 2 times 5 minus 3 times 3. 10 minus 9 equals 1 over مستر 15. يبقى هيبقى عندي 1 over 15. بس ازاي نتعامل نفس الكلام ده؟ هنطبقه في الالجبريك فراكشنز، بس هتعمل فاكتورايزيشن يا مستر وهتكتب دومين او كومن دومين للتو فراكشنز الموجودين عندك زي ما درسنا قبل كده. First exercise مديك two fractions x over x squared plus 2x، وهنا x plus 2 over x squared minus 4. هو عايز يعمل adding يا مستر مش subtracting. يبقى هتعرف ال n of x الأول. يبقى عندي ال n of x يا مستر is equal to، طبعا ال x هتستنى زي ما هي over x squared plus 2x. مستر خد بالك plus الاكسبريشن التاني أو الفراكشن التاني x plus 2 over يا مستر x squared minus 4. كل اللي عليك انك تعمل مستر factorization. يبقى ال n of x is equal to x over، من هنا ممكن تاخد common factor اللي هو ال x، يبقى هيبقى عندي x times x plus 2. سهلة جدا. plus يا مستر من هنا ال x plus 2 زي ما هي، وهنا difference between two squares حفظناه من المرة اللي فاتت، يبقى هيبقى x plus 2 times x minus 2. خلاص مفيش مشكلة، هتكتب الدومين. يبقى الدومين هيبقى r difference. من هنا ال x ب0، ومن هنا ال x بنيجاتيف 2، ومن هنا ال x بنيجاتيف 2. خلاص كتبتها مش هتكتبها تاني. ومن هنا ال x equals 2. يبقى ديت اسمها the set of zeros of the two fractions of مستر the two denominators. مهمة جدا. هتبتدي تعمل simplify لل two fractions شوية. cancel out common factors. من هنا ممكن تشطب ال x. يبقى الفراكشن الأولاني هيبقى 1 over x plus 2. بالنسبة للفراكشن التاني هتشطب ال x plus 2، يبقى هيبقى لك 1 over x minus 2. هتلاحظ ان التو fractions التو denominators مختلفين، وانت مغمض استخدم ال cross products هتضربهم في بعض. يبقى ال n of x is equal to يا مستر هيبقى ال 1 مضروبة في x minus 2، يبقى هيديك x minus 2 plus هتكتب plus 1 times x plus 2، يبقى هيبقى x plus 2 over مستر multiply the two denominators. بعد الناس بتكتب denominator الأول مفيش مشكلة. هيبقى عندي هنا x plus 2 times x minus 2. هتحاول تعمل لها simplify. بالنسبة للنوميريتور الموجود عندك هنا positive 2 وهنا negative 2، ممكن تشطبهم مع بعض. any number plus its inverse is equal to 0. يبقى x plus x يبقى عندك 2x up over يا مستر x plus 2 times x minus 2. بعد الناس بتضرب x plus 2 times x minus 2 ترجعها لأصلها اللي هي x squared minus 4. مش مشكلة، انت سيبها زي كده كده، انت وصلتها للsimplest form. Second example بيقول لي 3x minus 4 over x squared minus 5x plus 6 plus 2x plus 6 over x squared plus x minus 6. طبعا هو عايز يعمل هنا adding، يبقى مفيش مشكلة.
يبقى اول خطوه عندنا هنعمل يا مستر factorizing لل two fractions up and down. يبقى اصبح عندي 3x minus 4 تنزل زي ما هي ملهاش factorization over ده هيبقى 2 times 3 والاتنين هيبقوا نيجاتيف. يبقى x minus 2 times يا مستر x minus 3 وبعدين تعمل adding 2x plus 6 هتاخد ال 2 as a common factor هيبقى لك x plus 3 over يا مستر 2 times 3 برضه بس 3 هتبقى بوزيتيف وال 2 هتبقى نيجاتيف. يبقى خد بالك x minus 2 times x plus 3 هتبتدي تكتب الدومين. يبقى الدومين عندي هيبقى r difference من هنا ال x ب 2 ومن هنا ال x ب 3. خد بالك انك بتجيب الانفرس على طول. ومن هنا ال x ب 2 كتبتها مش كتبت تاني ومن هنا ال x نيجاتيف 3. يبقى خلاص انت كتبت كده الدومين. بعد كده هتبدأ تعمل simplify الخطوات بتكررها. خد بالك الفراكشن الاولاني هيستنى زي ما هو. ليه؟ مفيش common factors. يبقى عندي 3x minus 4 over يا مستر x minus 2 times x minus 3 plus هنا ال x plus 3 ممكن تعمل simplify يبقى هيبقى 2 over x minus 2. خد بالك بقى في ال 2 denominators انك انت عندك فاكتور مكرر اللي هو x minus 2. يبقى هتبص على الفاكتور التاني اللي هو x minus 3 وتيجي ماسك الفراكشن التاني ده عامله times x minus 3 up and down. يعني هتعيد كتابته تاني. بعض الناس ما بتعيدش كتابته وتشتغل mental math برضه صح مفيش مشكلة. بس انت في الاول حاول انك تعمل keep the same denominator by using pencil and paper عشان ما تتلخبطش. يبقى انت هتكتب كده n of x is equal to الخطوة اللي هعملها بعد كده ان انا هاخد الفراكشن التاني او السكند فراكشن multiplying by x minus 3. مهمة جدا. ده هينزل زي ما هو 3x مستر minus 4 over x minus 2 times x minus 3 plus خلاص ال 2 خد بالك هتنضرب في x minus كام 3. مهمة جدا اللي هو is not the repeated factor. يعني انت عين repeated خلاص زي ما هو ده موجود هنا وهنا. يبقى عينك على is not repeated اللي هو x minus 3. يبقى انا هقول له 2 times x minus 3 over يا مستر هكتب نفس الدينومينيتور اللي هو x minus 2 times x minus 3. خلاص keep the same denominator هتكتب الدينومينيتور زي ما هو بتعمل adding بس للتو numerators. يبقى هتكتب ال n of x is equal to خلاص 3x minus 4 هتنزل زي ما هي مستر plus 2 times ده ممكن تعملها في خطوة واحدة. تعمل مستر by using distributive property هتضرب ال 2 في x minus 3 يبقى plus 2x minus 6 over خلاص ال 2 denominators هينزل زي ما هو او ال denominator هينزل زي ما هو اللي هو x minus 2 times x minus 3. باقي لك بس تعمل شوية simplify. يبقى ال n of x is equal to هنا انا عندي 3x و 2x يبقى 5x مستر نيجاتيف 4 ونيجاتيف 6 يبقى نيجاتيف 10 over x minus 2 times x minus 3. up we have a common factor which is 5. يبقى على طول ال n of x is equal to هتعمل factorization تاني يبقى 5 هيبقى لك x minus 2 over the same denominator which is x minus 2 times x minus 3. خلاص عندك common factor اللي هو عندك مين x minus 2 ممكن تشطب x minus 2 مع x minus 2 يبقى هيبقى عندي 5 over x minus 3. يبقى انت كده كتبتها في simplest form وكمان كتبت الكومن دومين او الدومين بالنسبة للفراكشن n of x. next exercise مهم جدا لان ده اول exercise يا مستر على موضوع السبتراكشن. الفراكشن الاولاني 12 over 12x squared minus 3 مكتوبة عندي بلس. خد بالك 2 over 2x minus 4x squared. هتلاحظ ان الكوفيشنت بتاع ال 4x وال 4x squared ده نيجاتيف. فانت عشان تسهل الموضوع شوية او عشان تسهل موضوع الفاكتورايزيشن يا مستر هتاخد نيجاتيف ساين as a common factor او نيجاتيف 1 as a common factor. النيجاتيف هينضرب في البوزيتيف هيخليها subtraction. يعني دي هتبقى subtraction بس هترتب ده هيبقى 4x squared minus 2x. الخطوة دي مهمة جدا. يبقى على طول انا هكتب له ال n of x is equal to 12 يا مستر over 12x squared minus 3 minus 2 over 4x squared مهمة جدا minus 2x. خلاص يبقى انا عندي n of x is equal to
12 دي هتستنى زي ما هي، ومن هنا ممكن ناخد ال 3 as a common factor. يبقى 3 يا مستر مضروبة في 4x squared minus 1 minus 2 زي ما هي over هنا هناخد common factor اللي هو 2x. يبقى أصبح 2x يا مستر 4x squared divided by 2x is equal to 2x. يبقى أنا عندي 2x minus 1. خلاص عندي 4x squared minus 1 ممكن نعمله difference between two squares. مهمة جدا، لازم الأول تستنفذ جميع يا مستر أنواع الفاكتورايزيشن موجودة عندك في السؤال. معلش السؤال ده صعب شوية وخطواته صعبة شوية. يبقى ال n of x يا مستر is equal to 12 over 3 أهي. ده أقدر أعمل له فاكتورايزيشن ل 2x plus 1 times 2x minus 1. سهلة جدا، خدناها قبل كده. يبقى 2x plus 1 times 2x minus 1 minus يا مستر 2 over خد بالك هنا 2x times 2x minus 1. خلاص يبقى ال n of x is equal to، خد بالك هنا أنا نسيت أنا أعمل الدومين، فأنا ممكن أكتب الدومين هنا r difference. خد بالك بقى من هنا ال x يا مستر بنيجاتيف 1 half، هتتخيلها 2x plus 1 equals 0 هتحلها، يبقى هنا نيجاتيف 1 half، ومن البراكت التاني هيبقى ب 1 half. طب ومن هنا equals 0، ومن هنا ب 1 half برضو، بس انت كتبته قبل كده يبقى انت خلاص كده خلصت. طيب بعد كده هتبدأ تعمل simplify. 12 is divisible by 3 equals what? equals 4. يبقى divided by 3 equals 1 divided by 3 equals 4. يبقى انا عندي 4 over 2x minus 1 times 2x plus 1. سهلة جدا، معلش انا عكستها هنا minus ال 2 هتروح مع ال 2 1 over x times 2x minus 1. خد بالك ان انت عندك 2x minus 1 ده repeated factor، وكمان طب which one is not repeated؟ هيكون عندك 2x plus 1 وعندك هنا كمان x. يبقى انت لازم تضرب الاكسبريشن الموجود ده او التو fractions عندك او الفراكشن التاني ده يا مستر just multiply by 2x plus 1، والفراكشن الاولاني just multiply by x علشان تعمل keep the same denominator. keep the same denominator. وممكن تستخدم الكروس برودكت، بس الاسهل انك تعمل keep the same denominator، وهي برضو مفيش مشكلة، اللي يريحك اشتغل بيه. انا يعني هحل لك هنا ازاي نعمل keep the same denominator. just multiply the first fraction by x عشان هنا انا عندي x is not repeated the factor. يبقى اصبح الفراكشن الاولاني ممكن اكتبه كالاتي. يبقى n of x is equal to ال 4 times x يبقى عندك 4x over x times خد بالك هنا 2x minus 1 multiplied by 2x plus 1. سهلة جدا. خد بالك minus ده هينعمل multiplying by 2x plus 1 اللي هي is not repeated. يبقى أنا عندي 2x plus 1 اللي هي multiplied by 1 هتديك نفس الإكسبريشن. يبقى over يا مستر x times 2x minus 1 times 2x plus 1. خلاص أنا كده عندي the same denominators. مستر يبقى ال n of x is equal to، هنعمل subtract بس في النوميريتورز. يبقى 4x ممكن اكتبها كده 4x minus 2x مستر minus 1. خد بالك النيجاتيف دخل على 2x minus plus 1 خلى 2x نيجاتيف وخلى البوزيتيف 1 نيجاتيف 1. مهمة جدا. over the same denominator which is x times 2x minus 1 multiplied by 2x plus 1. لازم تعمل لها simplify. يبقى ال n of x is equal to 4x minus 2x دي هتديك 2x minus 1 over the same denominator اللي هو x times 2x minus 1 times 2x plus 1. خد بالك انك انت عندك common factor اللي هو 2x minus 1 مع 2x minus 1. يبقى n of x in the simplest form is equal to 1 over مستر x times 2x plus 1. معلش هو اكزامبل صعب شوية او طويل شوية، بس بالراحة وانت بتحل هيطلع معاك بكل سهولة. باقي نقطة واحدة بس، هو عايز ال n of 0 وال n of negative 1 if possible. يعني ايه if possible؟ لو كان الفاليو اللي هو عايز يجيب صورتها هنا يا مستر باستخدام الرول بالنسبة للفانكشن مش موجودة في الدومين، يبقى على طول يا مستر هتكتب is undefined. طب مين هنا ال n of 0 اللي مستر الدومين are difference ما عدا 3 values دي منها الزيرو،
يبقى ال n of 0 is undefined مهمة جدا. طب n of negative 1 ده موجود في الدومين بتاعي، ده تبع الدومين بتاعي، يبقى انا ممكن اجيب الفاليو بتاعته. يبقى كل الحكاية هتقول له ال n of negative 1 is equal to، بعد هتاخد انت the simplest form وتشيل الاكس وتحط بدالها نيجاتيف 1. خد بالك جوه البراكت 2 تايمز نيجاتيف 1 بنيجاتيف 2، نيجاتيف 2 بلس 1 يبقى نيجاتيف 1 مضروبه في نيجاتيف 1 يبقى انت عندك 1، يبقى n of negative 1 equals 1 over 1 and the simplest form equals 1. next exercise بيقول لي subtract، يعني هما الاثنين subtract يا مستر. خد بالك ان هما الاثنين in the simplest form، ليه؟ ما عندكش factorization خالص. يبقى اول خطوه هتعملها يا مستر هنا ما دام ما عندكش factorization هتكتب الدومين، يبقى الدومين are difference. خد بالك حاجه مهمه، 2x equals 0 يبقى الاكس ب0، 2x minus 1 equals 0 اتكررت في الاكزام اللي فات يبقى الاكس equals 1 half، يبقى عندك هنا ال r difference 0, 1 half. طيب التو denominators هنا مختلفين، ما دام مختلفين هتستخدم ال cross products، لما ما عندكش حاجه اسمها repeated factor، هنا مفيش repeated factor، يبقى هتقول له ال n of x is equal to. لما هتيجي تعمل cross products طبعا ال 2x هتنضرب في 2x minus 1 دي تحت مفيهاش مشكله. ال cross products ال x plus 3 هتنضرب يا مستر في 2x minus 1، يبقى انا هكتبها كده x plus 3 times 2x minus 1، وبعدين هتكتب minus x times 2x دي ب 2x squared مفيهاش اي مشاكل over يا مستر 2x times 2x minus 1. ما تحاولش تعمل distributive، هي كده لو انت كتبتها كده انت لسه برضو ما طلعتهاش في السمبلست فورم. المفترض انك انت هتضرب التو فاكتورز في بعض، x plus 3 times 2x minus 1 خدناهم قبل كده في سنة اولى. ال x times 2x دي ب 2x squared. طيب وال x يا مستر times negative 1 دي ب negative x. بعد كده 3 times 2x دي ب 6x. بعد كده 3 times negative 1 negative 3. وخد بالك minus 2x squared. خد بالك بقى over يا مستر the same denominator مش هتيجي ناحيته 2x times 2x minus 1. سهلة جدا minus 1. 2x squared بالبوزيتيف هتروح مع 2x squared بالنيجاتيف. هيبقى عندك 6 هتبقى عندك x plus 6x minus 3. x plus 6x دي ب 7x، يبقى هتقول له n of x is equal to 7x minus 3 over the same denominator which is 2x times يا مستر 2x minus 1. مفيهاش مشاكل. ممكن تراجع دي تاني ال x times 2x ب 2x squared، x times negative 1 ب negative x، 3 times 2x equals 6x، 3 times negative 1 ب negative 3، يبقى عندك negative x plus 6x. خد بالك دي ب 5x لأن هنا أنا عندي دي negative، أنا حسيت في غلطة، يبقى 5x minus 3 over 2x times 2x minus 1. يبقى كده السؤال انت خلصته. بعد كده نفس الحكاية x minus 2 و x plus 2، يبقى هتعمل cross products. ليه؟ لأن two denominators مختلفين، بس هنكتب الدومين الأول يبقى r difference. طبعا من هنا ال x ب 2 ومن هنا ال x ب negative 2، يبقى خلاص ال x times x plus 2 أول حاجة minus ال x times x minus 2 over يا مستر x minus 2 times x plus 2. لازم تعمل simplify، ممكن يطلع لك common factors، يبقى n of x is equal to x times x plus 2 يبقى x squared plus 2x minus x squared. طب minus ليه؟ لأن كده عندك subtraction، وبعدين هتكتب plus ليه؟ لأن negative times negative positive 2 times x ب 2x over x minus 2 times x plus 2. هو الموضوع بياخد كتابة شوية بس هو سهل. يبقى n of x is equal to هتعمل simplify x squared ممكن تضيع مع negative x squared 2x plus 2x يبقى انت عندك 4x over x minus 2 times x plus 2، وهي دي simplest form الفراكشن عندي. next exercise فكرة مكررة. خد بالك انت عندك subtraction، كل الحكاية انك هتعمل يا مستر factorization للتو fractions الموجودين عندك، وبعد كده تكتب الدومين. ما تنساش تكتب الدومين يا مستر before simplify. بس انت عندك expression هنا اللي هو 9 minus x squared.
9 ماينس اكس سكويرد لو انت اخدته على جنب كده هتاخد النيجاتيف ساين يا مستر از كومن فاكتور، يبقى انت النيجاتيف بره هيبقى لك اكس سكويرد ماينس 9. يبقى السبتراكشن هنا دي هتتقلب هتبقى بلس. طب ليه يا مستر؟ لان النيجاتيف هينضرب في النيجاتيف تبقى بوزيتيف. يبقى هو مديلك السؤال سبتراكشن بس انت وانت بتحل هيتقلب معاك يبقى اديشن. الحته دي مهمه جدا وبتتكرر كتير في الاختبارات واتقالت في اكزامبل قبل كده. ممكن يديها لك addition تتقلب subtraction وممكن يديها لك subtraction تتقلب addition. ممكن انت تشتغل خلاص ما دام انت عارف تشتغل الخطوه دي ما تكترش في الكتابه. يبقى انا هكتب على طول لان of x is equal to هنعمل مستر فاكتورايزيشن لده، مش هيتعمل له فاكتورايزيشن لان هينتج من الديفرنس between two cubes، يعني ده هيستنى زي ما هو. يبقى انا هكتب كده x squared plus 2x plus 4 over مستر ده كلنا عارفينه x minus 2 تايمز الاكسبريشن اللي فوق اللي هو x سكويرد بلس 2x بلس 4 مستر بلس. طب انت عملت بلس خلاص انا هشتغل بسرعه. الاكس سكويرد ماينس 9 هتبقى x بلس 3 تايمز x ماينس 3 اوفر بالنسبه اللي تحت دي هتبقى x ماينس 3 او x بلس 3x ماينس 2 لان 3 تايمز 2 equals 6 والكبير هيبقى have the same sign of the middle term. يبقى انا هكتب كده x plus 3 times x minus 2. خلاص هبدأ اكتب الدومين. يبقى الدومين r difference. من هنا الاكس ب 2 ومن هنا يا مستر الاكس بنيجاتيف 3. خد بالك من هنا مفيش values للاكس قلناها كذا مرة. طب ومن هنا الاكس يا مستر هتبقى 2. خلاص هتعمل simplify ده هيروح مع ده. يبقى الفراكشن الاولاني هيبقى 1 over يا مستر x minus 2. خد بالك بلس. خد بالك هنا x plus 3 ممكن يضيع مع x plus 3. يبقى أنا عندي x minus 3 over x minus 2. خد بالك عندك مفاجأة هنا the same denominator. يبقى أنت هتكتب same denominator وبعدين تعمل plus ل 2 مستر numerators 1 plus x minus 3 1 plus x minus 3. لازم تعمل simplify. يبقى ال n of x is equal to 1 minus 3 دي minus 2 or بنيجاتيف 2. يبقى يا مستر x minus 2 over x minus 2. يبقى الفاليو عندك هتكون ب 1. مهمة جدا، سؤال مهم جدا بسيط. الاكسبريشن التاني نفسه بالظبط مفيش أي مشاكل. هتعمل فاكتورايزيشن وبعد كده يا مستر تعمل simplify. يبقى ال n of x is equal to طبعا السؤال عندك addition ومش هيتغير x squared minus 8x plus 12. دي هتعمل لها simplify عادي جدا او factorization. طبعا ال 12 عندي يا مستر هنعملها 2 times 6 وال 6 مستر والاثنين هيبقوا نيجاتيف لان الاخيره عندك بوزيتيف. يبقى x minus 2 times x minus 6 over يا مستر ده x squared minus 4x plus 4 ده perfect square trinomial اللي هو x minus 2 all squared. عايز تكتبها x minus 2 times x minus 2 برضو صح مفيش مشكله. مستر بلس الاكسبريشن اللي فوق هيبقى 1 times 5 وال5 هتبقى نيجاتيف وال1 هيبقى بوزيتيف. يبقى خد بالك x plus 1 times x minus 5 over x squared minus 7x plus 10. يبقى تبقى 2 times 5 والاتنين هيبقوا نيجاتيف. يبقى خد بالك x minus 2 x minus 5. سهلة جدا. هكتب الدومين يبقى r difference. من هنا الاكس ب 2 ومن هنا الاكس ب 2 خلاص اتكتبت. يبقى من هنا الاكس ب 5. هنعمل simplify للتو fractions. n of x is equal to الاكس minus 2 هتضيع مع الباور هيبقى عندي x minus 6 over x minus 2 plus من هنا هضيع الاكس minus 5 مع الاكس minus 5 هتبقى x plus 1 over x minus 2. اغلبية المسائل السهلة او مسائل الامتحانات بتيجي كده، يعني بعد ما تعمل simplify بيكون عندك التو denominators واحد. يبقى اصبح ال n of x يا مستر is equal to x minus 2 دي هتنزل زي ما هي وهنا x minus 6 ممكن تكتب بالتفصيل plus x plus 1. خد بالك x و x يبقى double x minus 6 مستر plus 1 يبقى هيديك negative 5 اللي هي minus 5 over x minus 2. ويبقى كده انت جبتها في simplest form وما عندكش common factors. خلاص مفيش مشكلة. وما تنساش تكتب
الدومين. next exercise بيقول لي choose the correct answer. لازم تحل السؤال الاول وبعدين تختار. خد بالك هو سألك في اول جملة احنا قلناها في remember a over b c over d are two algebraic fractions. عايز يقول لي a over b plus c over d. تجيبها ازاي؟ by using Mr. cross products. يبقى هتقول له b times d دي b d وبعدين هتعمل cross products. a times d تبقى تتكتب a d plus لانك انت عندك plus. b times c تكتب bc. يبقى الاختيار عندك ad plus bc مستر over bd. يبقى الانسر عندك هتكون d. next 2x over 3y plus 5x over 4y. خد بالك عايزها in the simplest form. هنا عشان تجيبها في simplest form نطبق نفس الكلام اللي احنا قلناه فوق يا مستر by using cross products عادي جدا. يبقى عندي 3 times 4 يبقى عندي 12y squared. وهنا يا مستر 2x times 4y 2 times 4 equals 8 يبقى هتكتبها 8xy. مستر plus 3 times 5 equals 15. y times x مستر بxy برضه مفيش مشكلة. هتعمل هنا adding 8 plus 15 equals what مستر equals 23. يبقى انت عندك 23x over 12y squared. 12y squared. خد بالك هنا ان دي xy. هتعمل simplify عندك ال y هتتم مع السكويرد الاكسبوننت لان دي y times y. يبقى الناتج عندك هيبقى 23x over 12y. مفيش common factor بين ال 23 وال 12. يبقى انا عندي 23x over 12y. يبقى الانسر عندك هتكون دي. next number 3 بيقول لي the domain of the fraction. خد بالك عشان تجيب الدومين للفراكشن ده المفروض انك تعمل يا مستر factorization. بس خد بالك x squared plus 25 دي ملهاش يا مستر zeros وكذلك x squared plus 7. يبقى الدومين هنا equals من غير ما تفكر equals r. مهمة جدا. يبقى الانسر عندك هتكون دي. اتسأل فيها على طول. قلت لك لو انت اداك fraction او algebraic fraction وكان يا مستر الدينومينيتور عبارة عن sum of two squares. يعني ايه sum of two squares؟ ده x squared plus 25 x squared plus 9 x squared plus 7 and so on. يبقى مفيش zeros بالنسبة للدينومينيتور وفي الحالة دي بنكتب الدومين equals r. قلناها الحصة قبل اللي فاتت. number 4 بيقول لي x over x plus 1 plus 1 over x plus 1 is equal to. طبعا هو هنا عايز يعمل adding وبيقول لك ال x is not equal negative 1. ليه is not equal negative 1؟ لأن احنا عندنا هنا الدومين r مستر difference negative 1. سهلة جدا. we have the same denominator اللي هو x plus 1. يبقى انت هتكتب هنا x plus 1 زي ما هي. طبعا الناتج هيطلع 1 وبعدين تعمل adding لل two numerators x plus 1. يبقى انا عندي x plus 1 x plus 1 over x plus 1 any factor divided by itself equals 1. يبقى الانسر عندك هتكون C. number 5 بيقول لي if x is Mr. an element of R difference is a set of 2. يعني هو هنا مديني الدومين ومديني الفراكشنز اللي انت عايز تعمل لهم adding. خد بالك هنا كاتب x minus 2 وهنا 2 minus x. طب انت لازم تخليها x minus 2 عشان تعمل keep the same denominator يا مستر just take negative 1 as a common factor. قلناها وكررناها. يبقى الجملة اللي هي adding دي هتتحول تبقى subtracting. يبقى أصبح عندي هنا x minus 2 as مستر أهو common denominator وهنا فوق هيبقى عندي x minus 2 برضه لأن دي هتتقلب minus. x minus 2 over x minus 2 يبقى الناتج هيديك مستر 1. يبقى الأنسر عندي هتكون 1 وليس negative 1. خد بالك من الجملة دي مهمة جدا. number 6 the additive inverse of the fraction. أنا عايز أجيب ال additive inverse. كل اللي عليك إنك هتغير بس الساين بتاعت يا مستر الفراكشن موجودة عندك. يعني هتاخد الفراكشن اللي هو x plus 7 over x minus 5 وتعمل له multiplying by negative. النيجاتيف ده ممكن تسيبه زي ما هو كده وممكن تعمل له يا مستر distributed أو distribution property يدخل يا إما على النوميريتور يا إما يدخل على الدينومينيتور. طيب تعال نشوف نناقش كل حالة من الحالات اللي قدامنا. هو هنا كاتب 7 minus x. طب يبقى معنى كده إنك لو دخلته على x minus 7 المفروض إن هي هتديني يا مستر negative x minus 7 وهو كاتبها 7 minus x. يبقى الإجابة الأولانية خطأ. تعالى للتانية الاكس بلس 7 زي ما هي. يبقى هو هنا هنفترض ان هو عملها distributive property على يا مستر الدينومينيتور. فالاكس هتبقى نيجاتيف وال5 هتبقى بوزيتيف. يبقى 5 minus x
خد بالك هتبقى نيجاتيف اكس بلس 5 هي نفسها 5 ماينس اكس، بدل مع الاحتفاظ بالساين، يبقى الانسر عندك هتكون بي. لو انت كملت يا مستر هو حاطط هنا النيجاتيف بره اهو والاكس بلس 7 بس غير لك ده، يعني خلاها اكس ماينس 5 وهنا 5 ماينس اكس، يبقى ده خطأ. لو جيت للأخيرة x minus 7 over 5 minus x، طبعا هنا مغيرها خالص، يعني دي متغيرة خالص عندي، يبقى الأنسر عندك هتكون B. السؤال ده مهم جدا وبيجي في الاختبارات وجاي في اختبار قبل كده. نمبر 7 بيقول لي the domain of the additive inverse of the fraction. الدومين بالنسبة للadditive inverse ده مهم جدا وأنا اتكلمت عليه في الأول خالص. the same Mr. domain of the fraction، يعني أنت هتجيب الدومين للفراكشن ذاته. يبقى مستر هيبقى ايه؟ هيبقى r difference. طب السيت اوف 0 هي ايه؟ هي 7، يبقى r difference 7 مهمة جدا، يبقى الانسر عندك هتكون C. اوعى تختار r مستر difference 5، طبعا خطأ، هي اللي هي r difference مستر the set of zeros of the denominator، مهمة جدا. نمبر 8 عايز يعمل subtracting ل two fractions، بيقول لي then the set of zeros of the function is. طب set of zeros احنا اتفقنا قبل كده يا مستر هي ال r difference، هتجيب ال common domain لل two fractions. طبعا هنا x minus 3 وهنا x minus 3، يبقى r difference the set of 3، يبقى الانسر عندك r difference the set of 3. طب هو بيسأل هنا the set of zeros of the function، طب هو مش عايز دومين اصلا، يبقى انت لازم تجيب الفانكشن الاول وبعدين تجيب الزيروز of the function. هتجيب الزيروز للنوميريتور والزيروز للدينومينيتور وبعدين يا مستر تاخد الديفرنس بين them. طيب الفراكشن هنا هيبقى x مستر minus 1 over x minus 3، ده الناتج. بالنسبة يا مستر للset of zeros of the function، الزيروز بالنسبة للنوميريتور هيبقى the set of 1 وبالنسبة للدينومينيتور the set of 3، وهتجيب الديفرنس between them. الديفرنس between them معناها ايه؟ معناها الاليمنتس الموجودة في الأولانية مش موجودة في الثانية، طبعا هتلاقيه the set of 1، ال1 موجود هنا ومش موجود هنا، يبقى الانسر عندك هتكون B. نمبر 9 باخد بالك هنا ما بيسألش على يا مستر الدومين، لأن أنا افتكرت إن هو بيسأل على الدومين. نمبر 9 the domain of the fraction. طبعا الفراكشن ده شكله ايه؟ طويل شوية، واداك الدومين اهو 3 5 2، ممكن تحل بمجرد النظر وممكن تعقد الدنيا يا مستر وتشتغل بايكويشنز. الافضل انك تحل بمجرد النظر. هنا x minus 2، من هنا ال x ب2 اهي موجودة عندي هنا. طيب ومن هنا ال x minus 3 يبقى هنا ال x ب3. هنا مديني 5، يبقى اصبح يا مستر ال x هنا minus a، فانت ال x minus a هنا يبقى لو انت سويتها بالزيرو يبقى ال x is equal to a، يبقى ال a equals what؟ ال a equals 5. خد بالك ال a equals 5. هو بيقول لي ال a is an element of، an element من مين من هنا يا مستر؟ من the set of 5. طيب حد هيقول لي يا مستر ال a is an element of من ده، طبعا خد بالك هنا r difference 2 3 5، يعني انت بتاخد الريال نمبر بحالها ما عدا ال 5. طب احنا قلنا ال a ب 5، يبقى لازم يكون يا مستر ال 5 موجودة في الست الموجودة هنا، مش موجودة هنا ومش موجودة هنا ومش موجودة هنا، لا هي موجودة هنا، يبقى الانسر عندك هتكون ايه؟ معلش يا جملة لفة شوية. بكده يبقى احنا انتهينا من درس النهارده، ما تنساش لو عجبك الفيديو تعمل لايك وشير مع اصحابك وسبسكرايب في القناة، وانتظرونا ان شاء الله في المالتيبليكيشن والديفيجن algebraic fractions.